نبابنا كاب وانجيل يوحنس معرف 21 كاب فقد حدا سقاب 19 تزليو يوحنس 21 كاب حدا سقاب 19 تزليو تقالكا كمزي يبلنا دحر الزخا نيوسوس ندك مزامرتو ابتقا بحري طبراريوس كم بحدش تغلصلهم بزي خمزون ترايوم سمعون بيتروسن ديدموس زبلو توماسن ناتنائيل بعال قال غليلان دقي زبديوسن كلته كالوت كا كاب دق مزامرتون بحده نبرو سمعون بيتروس دما انس عسا كغفف خير يمو بولوم نساتهم كا نحناون نسخا مسخا نخيد بولو وطيوم ناب جالبا اتو بتاليتي تيا حدقوا يحزون مدري مسمسيه وغحه يسوس اب جمجم دو بلا اتوم دق مزامرتو غنا يسوس مخانو ايفلطون يسوس كا دقاي غلا زبلعدو اللكم بلوم نساتهم يبلنان إلوم ملسلو نسوخا نتي مربب نابيمان جالبا أبلكم دربي ومو كترهب إخم بلوم شعو دربي ومو كاب بزعي إتعسى التلعلى مسحابو سانو اتي يسوس ذكرو ود مزمور كا نبيتروس غويتا ينبريو بلو سمعون بيتروس لما غويتا مخانو مستمعه ترايو نبرمو كدانو تعاتيقو ناب بحري زلله اتوم كالوت دق مزامرت دما كم مدري استات كلتا ميتي امت راي رحيقوم نبرمو اتي عسى زملأ مربب الناس حابو بجالبا متو نام مدري مس وردو خا غهرن عسى اب لعليون انجرا رايو يسوس كا كابز حجي زغففكم عسى امصو بلوم سمعون بطرس نابتا جالبا اتيو نتي 253 جزفتي عسى زمل مربب نام مدري قوتوتو كسع كندزي بزح كنا سمسي اتي مربب اي تقدن يسوس دما نعو تمسحو بلوم اتوم دك مزامرتخا غويتا مخانو سلاز فلطو كابتوم حدوكا نسخا منيخا ايلو حاتو زدفره يلن يسوس متيو نتي انجرا العلو هابوم كمون نتعسى يسوس دحري كاب موتات متنسو ندك مزامرتو تغلصلهم ازي ثالثاي غزيو مس تمسحو خا يسوس نسمون بيتروس سمون ودي يونا كاب زياتهم ابيت كارو تفكرن اخا بولو نسو خا و غويتاي انا زفكركا نسخا تفلت اخا بولو نسو هيوتاي ابلع بولو كم بحدش كا كلاي غزي سمون ودي يونا تفكرن دو اخا بولو نسو و غويتاي انا كم زفكركا نسخا تفلت اخا بولو نسو اباغي حلو بلو ثالثاي دما سمعون ودي يونا تفكرني دو اخا بولو بيتروس ثالثاي غزي تفكرني اخا دو اخا سلاز بولو غيو غويتاي نسخا كله تفلت اخا انا كم زفكركا ون تفلت الله بولو يسوس كا بلو اباغي ابلع نسخا بصحي كلها بعلها تعاديكا ناب زدلخا يوت خيد نيركا مس اركا غنا اداوكا كم تلعلمو كال كم زعتكا ناب زيد اللي زيد الحيوان كم زوسدكا بحقي ابلكا اللهم بخمي زمسلموت نعملاخ كخبرو كم زلوم انتي حبرولو ازي زبله ازي مس تزاربخا صعبني بولو ازي قال እግዚአብሔር كبس قصيرنا امنتنا خمزينا نتامن نحنا كل بزخيل እግዚአብሔር ابو فطارن سماي مدرن نامنالنا نحنا بحد ودو غيتانا يسوع كريستوس بمنفس قدوس تتنسى كام مريم دنجل تولده بزبن بنطوس بيلاطوس حسر مكران تسقله زموته تقبره ناب شول زورده بسالسيتي معلتي كموتاس تنسى ناب سماي زعرجه ابيمان تخلو زخل እግዚአብሔር አቦርማ ኮብዝ በለ ካውኻ ንህያዋን ሙታትን ክፈርድ ከምዝምለስ ናምናለና ንሕና መንፈስ ቅዱስ በሓንቲ ቅድስቲ ናይ ሐዋርያት ቤተክርስቲያን بحبرات قدسان بحدقات حاتيات بتنسأي موتات بهيوز العالم نأمن علينا أمين سمعون زل عالماون هياون قدسن እግዚአብሔር أملاقنا نمسكنك علينا እግዚአብሔር أملاق أكندانا بجا حليفك
ንጽድቅና ተሲካ ህያዋን ጌርካና በጸጋኻ ክብር ሁሉና አኸነበካ አምላክ እዛ ጊዜ ዚአናትካ እሞ ንበይንኻ ኣብ ማእከልና ክትከብር ንጸልያለና ክብር ሁሉ ንስኻ ውሰድ ብስም አቦን ወድን መንፈስ ቅዱስን ሓደ አምላክ አሜን። في دحونا ዘንበበልና ቃልሲ ድሕሪ ትንሣኤና ኢየሱስ ክርስቶስ እቶም ደቀ መዛሙርቱ ብዝተፈላለየ ኩነታት ሓሊፎም እዮም ብፍርሒ ብምንቅጥቃጥ ብተስፋ ምቁራጽ ብዝተፈላለየ ነገር ግና ትዝሕጉስ ነገር ጎይታ ብዘይ ተግሳጽ ነቲ ናቱ ህላውነት ነቲ ናቱ ኣሞንጎኦም ምህላው ክገልጸሎም ብዝተፈላለየ መንገዲ ተገሊጹ እዩ ኣብ ዝሎማዓንቲ ደንበብናይ ድሕሪ ዝኻ ኢየሱስ ደቀ መዛሙርቱ ኣብ ጥቓ ባሕሪ ጥብርያዶስ ከም ብሓድሽ እንታይ ኮነሎም ይብለና ተገልጸሎም ይብለና ኣብ ምንታይ ኩነታት እዩ ግን ተገሊጹሎም ሕጂ ትሕቶስ እዩ ኢየሱስ ይግለጸልካ እንዲሁ ኣብ ምንታይ ኩነታት እዩ ዝግለጸልካ ነዚ በዚ ሰዓት እዚ ዝተገልጸሎም ነቶም ደቀ መዛሙርቱ እንተንቢብናዮ ኣብቲ መልእኽቲ ስምዖን ጴጥሮስ ድማስ ኣነስ ዓሳ ክገፍፍ ክኸይድ እየ በሎም በቃ ብዙሕ ግዜ ነስተውዕሎም ኣብ ህይወት ኣብ ጉዕዞ ኣብ ክርስትና ኣብ ኣገልግሎት ንኣምላኽ ክነገልግሎ በቲ ዝሃበና ጸጋ ንጎይና ንጎይ ነገልግል እሞ ተስፋ ክንቆርጽ ኮለና ክንደክም ኮለና ክንሕለል ኮለና ቀልጢፉ ቁልጭ ድብለና ኢና ይመስለኩም እቲ ድነበርና ላ እንታይ ገደሰንካ ከምቲ ናይ ቀደመይ በቃ ደይከይድ ገለ ቤተክርስትያን ደይከይድ ነበረ ቤተክርስትያን ምኻድ ይገድፎ ስራሕ ካልእ ዝፈትዎ ዝነበረ ኣገልግሎቱ ገዲፉ ናብ ካልእ ስርሑ ይኸይድ ጴጥሮስ ካልእ ፈልጦ ይነበረን ኢየሱስ ኣበይ ረኺብዎ ንጴጥሮስ ኣብ ወንጌል ሉቃስ 5:8 ስምዖን ጴጥሮስ ከዓ እዚ ምስ ረአየ ንሱ ብዛዕባ እቲ ዝገፈፎ ምግፋፍ ዓሳ ኣዝዩ ስለ ዝሰንበደ እቶም ምስኡ ዘለዉ ኩላቶም ድማ ያዕቆብ ዮሃንስ ደቂ ዘብዴዎስ ሰብ ብርኪ ዝነበሩ ድማ ኸምኡ ስምዖን ጎይታ ኣነ ሓጥእ ሰብ እየ እሞ ካባይ ረሓቕ እናበለ ኣብ ብርኪ ኢየሱስ ተደፈ ኢየሱስ ከዓ ንስምዖን ካብ ሕጂ ገፋፍ ሰብ ክትከውን ኢኻ ኣይትፍራህ በሎ እግዚአብሔር ንጴጥሮስ ክጽውዖ ከሎ ናይ ጻውዒቱ ሓላፍነት እቲ ናይ ጻውዒቱ ንዑ ዝመዘዞ እዚ እዩ ነይሩ ንዓሳ ዘይኮንኩ መዲበካ ሕጅስ ንሰብ ናብ ኣምላኽ ከተምጽእ መዲበካ ስለዚ እቲ ናይ ኣምላኽ ሕርያ ሞራእይዎ ንምንታይ ሓርይዎ እንተኢልና ሰብ ናብ ምድሓን ክመጽእ ሰብ ናብ ቃል ኣምላኽ ክመጽእ ሰብ ናብ ክርስቶስ ክመጽእ መሳርሒ ክኸውን እግዚአብሔር ዝጸውዖ ናይ ኣምላኽ ሰብ ስለዚ ኣምላኽ በየን ይርኤና ይትሕቶ እምበር ሰባት ከመይ ይርኡና ንሕና ንገዛእ ርእስና ከመይ ንሪኦ ኣይኮነን ስለዚ ኣነ ንርእሰይ ክሪኦ ከለኹ ክብሪ ኣብ ይስሐቅ ተስፋ ሚካኤል ወልዱ ኣማኑኤል ኢለ ወለዶ ተጸብጸብኩ ትርጉም የብሉ ንምንታይ የመስለኩም ዝብለኩም ዘለኹ ንሱ ናይ ምድሪ መጸውዒ ጥራሕ እዩ እቲ ናይ ኣምላኽ ግና ኣብ ሰማይ ምስከድና እውን ኣብ ቅድሚኡ ዶ ምስ በልና እውን እግዚአብሔር ዝፈልጠና በቲ ንሱ ዝፈልጠና ስም ስለ ዝኾነ ድማ እቲ ኣምላኽ ዝጸውዖ ንጴጥሮስ ነዚ ንምንታይ ጸውዕዎ ኣነ ዝርኤካ ዘለኹ ንስኻ ገፋፍ ሰብ ክትኸውን ኢኻ መንነትካ ኣበየ ዘቐምጦ ዘለኹ ንስኻ መን ኢኻ እቲ ቀንዲ ነጥቢ እዚ እዩ እግዚአብሔር ክጽውዕ ከሎ ኣብዚ ሓድሽ ኪዳን ብዓልየት ብቋንቋ ብዝተፈላለየ ምክንያት ኣይኮነን ዝርኢ ደሎ በናይ ዝርኢ ደሎ በቲ መንፈሳዊ መለኮታዊ ጻውዒት ዝርኢ ደሎ ስለዚ እምበኣር ጴጥሮስ እንታይ ኻሞ ተማሂርካ ኢልካኒ ኣነ ተማሃርኮ ደኣ ከምዚ ተማሂረ ንሱካ ብቑዕ ኣይኮነን ግን እዚኣን ትምህርቲ ወሰኽካ እዝን ጌርካ እዝን ጌርካ ንኣገልግሎተይ ብቑዕ ክትኸውን ኢኻ ከምኡ ኢልዎ ሕጂ እቲ ግዜና እናተቐየረ እዩ ዝኸይድ ደሎ እቲ መጀመርያ እቲ ናይ ናትና ኣብ ምድሪ ነጥርዮ ነገር ኣይኮነን እሱ ዝውሰኽ ነገር እቲ መጀመርያ ኣምላኽ ብወዱ ብኢየሱስ ክርስቶስ ገይሩ በጃ ሓሊፉ ናቱ ገይሩ ዘለዓለማውነት ሂቡ ንኣገልግሎቱ ደው ኣቢልና መበገሲ እዚ ካብኡ ግና ነቲ ዘበገሰና ንዕኡ ዝኸውን ካልእ ነገር ተገበርና ጽቡቕ ስለ ዝኾነ ድማ ጴጥሮስ ኣብ ሰብ ዝገፋፍ ዓሳይ
نزقفاف عساقنا قفاف السبك قبركاي مخلت زي باللي ما بقعد زي باللي بعل جمال إلا اللون ديم بعل كستون لون ديم بعل كستون لون ديم أي بلن حراي إلو مربب وحديقو صعب كسعبو خلو بطرس جنا حدا نجر زي تردو نجر نيرو نا يسوع كريستوس موتن نا يسوع كريستوس تنسائن نا بقعد كم زخلقنا أي تمارن يسوع مبار زتصوعو كمهرو من انتاني بدعري شعوتنا يتمرت جزيه بطرس كندي عمت تماهيرو تلنا 3 عمت زاكل بتمرت توعيزي من البات بفيدل ايكونن من البات بمصحف ايكونن هيوت يسوع كريستوس تمرتي سلاز خونا دما ابزنا طبزي يصوعو نزنا طبزي خا اغعيزو مبار ابزنا طبزي يسوع اتي زمهارو ممهرو اتي بجاز حلفلو اتي زموتلو نسو مويتو جنا خاتسيو جنا ابزنا طبزي انا نعقو بقعكم عساق قفف خير سلمنتاي 3 غيزه انت غير وين يسوع كيد وين زبلكو اي غبركو يسوع كا سلمنتاي نبيتروس درو خينو قوه 3 غيزه كتكعدني خلو اتي بيتروس دي تردو نجر حدا نجر نيرو يسوع از كله زصعر زنبره ناي بيتروس اننت كموتمو ناي كريستوس مننت اب بيتروس كجلص املاح يغون زحد جنا حدا غزي يغون زقدفنا حدا غزي نحنا خمزي نخيل نخمنتان كمهرنا ندكمو نودقمو شعو خاوخ انتاي نخو نمار سلامنتاي نمار بخيلتنا بحيلنا ببقعتنا نأملاح كنسمرو ايخلينا حجينا عن الزارب يدولو يسوع حجنا عن الزارب نمنتاي اتي ناتكا انا زبل نجر مويتو يحج مغنياتو بيتروس كم زي بقى نعو الرقاقيسي نابي يخيدو خا تسفا مسقورصه عساق قفف يخيدو ابراهيم 10:38 تنتاي بلنا صادق جنا بامنت يزنبر ندحريت انت تملسد ما نفسي بو باه ايبلان صادق بمنتاي يزنبر بامنت يدمر انت تملس نابي ندحريت املاح بو باه يبلون بيتروس مبار نحريت تملسو ابتي فقد 4 مدرمس ولا يسوع اب جمجم دوبله اتوم دق مزامرتو جنا يسوع مخانو ايفلطو كم يجرون كفلطو مخنياتو امرؤم حسابهم ملو ليتي بزعبه منتاي دحسب دلو بزعبه عساط احواتي وشطنا انتاي مليلو حدا غزي اتو وشطنا زلو عيننا زري بقى اتن منا يطرح اتن دالي يطرح يزري مخنياتو اوشطوم بجكا بزعبه منبابرهم دخون امبردو عسا خنركبينا امبردو خنغففينا امبردو نصباح دخون دبل علنا امبردو حاليوت زامدر زي نوشطوم مليو عينتهم نجزارو سنتاي كوناي كاله كري كاله نيسوس نتي مسؤوم نويحته وعز كمان كلاليو اي كالو افتفقر حمشته يسوس كادك اي قال زبلا عنكم دو بلو نساتهم كايبلنا إلهم ملسو تدحقس نجر انتاي قال زبلا عنكم دو ابيدكم زحزكم ونجر لكم دو علني تبلو نجر لكم دو كلهم كلسي نساتهم انتاي ملمو تحنت ملسي يبلنا أبي وتنا مس كريستوس كسر حنا دخل يسوع أبي وتنا كعيز خل يبلين كبصحنا يبلين بادوي ولا حنت يبلين كاباي زبلو نجر يلن كاب كلتي زبلو نجر يلن كاب بقعتي زبلو نجر يلن أبزي عايز بصحنا أولوس عرف شو عتن تايلو أبتي فقد 10 فقد سي أهلون مقبار اتسناي جنا سينا اللخمو نتي زيد اليو كي اقورو اللخم بر نتي زيد اليو سناي ايكون كن زقبر زلخو سلازي آباي مالت آب سقاي سناي كم زيلبو فلطان سلازي قدوسان آباي سناي نجر يلن أملاك سرح بزع جزء تايدي مثلكم أنا انتاي يقول لنا أنا طعين دي أنا خمزين دي ننفسنا
ناتا بعلنا نهبو بتمردنا صبو نبلو نجر علو يسوع انتاي لهم نتهم فريساويان نزابيت مقدس زي انتاي يقبروا وايلو افرسوا بقى تمكحتكم نساء خوينا انتكم نساء خوينا الله نتبلو ان نساء خوينا نزي انتاي يقبروا وايلو افرسوا انا خيلوا بثلاث معلتي كالعلاء يكالو سلسونه لوم دما اتي اوشتنا زول ነገር አለንን ብሎ ነገር ክፈርሳለሁ ራእይ ዮሐንስ 3:14 ናብ መልአክ ማሕበር ሎ ደቀ ጻሕፍ እቲ አሜን እሙን ሐቀኛ ምስክር መጀመርታ ፍጥረት አምላክ ከምዚ ይብላለሁ ዝሑል ወይ ሙቅ ዘይ ሙኻንካ ግብርኻ እፈልጣለሁ ብኻ ዝሑል ወይ ሙቅ ሙኻንካ ከምዚ ልብጥ ዝበለ ብሙኻንካ አይ ሙቅ አይ ዝሑል ኢኻሞ ካብ አፈይ ጡፍ ክብለካይ ሃብታም ፈሳሴ ሓንቲ እኳ ዝደልዮ ነገር የብለይን ብምባልካ حصر زدنجسن نداي عورن مخانكا أي تفلتن إيخا تدحز النجر دخون مخانكا زي مفلات مخنياتو أنت دخامكا أمينكا حيل تدليها حيل كابي كم زمتسكا تتأمتيها هررت بليها تسأليها سلازم نحنا برتعينا أبانا كم زي كونيو اتوانجيلنا برتعينا أبتي مويتو نعنا قبرت عن نايلو حيلي تنساي خبن نايلو كما قبرت تنسى يسوع كريستوس بارت مجمريا اتي كري زي كل دول عيني يسوع كلل زي كل دول عيني خفت الله ابتفقدي شدش سنسخا نتي مرببنا يمان جالبا ابيلكم دربي وامو كتروخوا يخون بلون يسوع انتايلو ابو انجيل يوحنس شعت أنا أب عالم كله برحلة عالم إلو ملسلم إزيلونا مدري تفبله بتي تفتافوت أبر جبره بتي تأبر خاء عند تعور لخيه أبتيك ألاي سليهم ترجمو لأخ كيد كات حتقبله كيدو خاء حتقبل إن رأيون تملسل سلزي يسوع سنتايلو حدث إزاز يبو نافزقي تحت نسود ما انتاي دبلهم دلو ناب يمان تمربب دربي ومو شعوه كتحزيو هجتي قند ነገር እንታል አምላክ እንታይ ይብለናል እቲ ጊዜ እንታይ ይዛረበናል ኣብዚ እዋን እዚ እንታይ ድምጽ እግዚአብሔር እንታይ ይብላል ቃል አምላክ እንታይ ድብል እቲ መንፈስ እዝነ ዘለውስ መንፈስ ንማሕበራት ዝብለን ዘለውስ እንታይ ይግበር ይብል ይስማዕ አምላክ ድዛረበንን አይክሰማዓለን አምላክ ዝዛረበና ደሎ በዘበን እዚ ክንሰማዓለን ንጹ እንታይ ልዎም يبنام بمبالكم حق تزاريكم يبلكم سلازي زيبلكم دما أنا جنا قالي وتصالكم نيمان أبيلكم دربيوا حجي اتي بحري نسيو اتا جالبا نسيا اتي مربب نسيو اتوم سبات نسومي اتي استلوت أنا قرد أنتاي يسوع تزاربت قال يلا أب هيوتنا أب نابرانا أب حدرنا يسوع كزارب كله قالوا خلونا خلو شعيد تزبلت سلازي دما انت اللي شعو دربي ومو كاب بزحي اتعاسى التلعله مسحابو سأنا موسى ابتجمجم بحري مسقربه انت يلو ابيد كان تهلك بتري سلازي بتر غير كانت بحر انت يورو تنكفو شعو تبحر انت كوينو تمقل تهزب خان انت كوينو تساغيرو شعو اتي جبر أملاك مصر أيو نزز جبر تأمرات نزز جبر حيلي نسو بينه يسوع كريستوس مخنياتو أبتما جمري آدم باب كلكم ملو ليتي إرنائنا ملو ليتي دخمنائنا سلاسي انتاك وإنائنا يلومو ولا أنت دحزنا يلن بسمك أجنا انتاي نقبر لنا يلوم ندرب يلنا يلوم شعوم الزربي هو بسمخا عسى حيزم سلاسي زم لمماد ازي زلما مدم يسوع طرح كلا ايكون سلازي اتي اباغي انتاي غبراي دمص دس بل ነገር دمص يسوع ክርስቶስ ተለማሚትኩም ነው አብ ህይወትና ድምጽ አምላክን ናብራ ክርስትናን ናይ በሐቂ መቀረቱ እንተ ዘይተረዳእና አይውሕያ ይዝሑል ኮይና ኢና ነበር እቲ ቀንድ ነጥብ ግና እዚዩ يسوع مخانو بخمس من قدي على اليوم اتي يسوع
ዘፍቅሮ ወደ መዝሙሩ ከአን ጴጥሮስ ጎይታ እምበር እዩ ብሎ ስምዖን ጴጥሮስ ድማ ጎይታ ምዃኑ ምስ ሰምዐ ጥራዩ ነበረሞ ክዳኑ ተዓጢቑ ናብ ባሕሪ ዘለለ ሕጂ ዓይንቱ ኢየሱስ ነቶም ሰብእ እማሁት ምስኦም እናተጓዓዘ ኸይድ ከሎ እንታይ ዳልኩም ጉጅም ትብሉ ዘለኹም ኢሉ ክዛረቦም ጀሚሩ ኣበይ ኣይፈለጥካን ዲኻ በቃ ንሱ ተሲኡ ንሶም ግና ኣበይ ኮይኖም እዮም ዝዛረቡ ዘለዉ ኣብቲ ዝሞተ ኢየሱስ ክርስቶስ ጥራሕ ኮይኖም ኣብ ሓዘን እዮም ዘለዉ ንሱ ግና ተሲኡ ስለዝተስአ ድማ ክሰምዖም ጀሚሩ መወዳእታ ድማ ከም ዝኽብሎም ጀሚሩ እቲ ትንቢት እቲ ቃል ብዛዕባኡ ዝተረዘርበ ኩሉ ክነግሮም ምስ ጀመረ ዳሓር ናብ ቤት ምስኦም ኣትዩ ማኣዲ ምስ ቆረሰሎም ኣዒንቶም ተኸፍተ ኢየሱስ ከ እንታይ ገበርዎ ብለና ኣለለይዎ ሽዑ ድማ እንታይ ኢሎም ለካ እንዶም ግዳ ክነግረና ከሎ ክዛረበና ከሎ ልብና ይነደና ኣይነበረን ኢሎም ምክንያቱ እቲ ቃል ኢየሱስ ከም ናይ ኩሉ ይኮነን እቲ ቃል ኢየሱስ ክርስቶስ ንልቢ ትንክፍ ንህይወት የስተኻኽል ንነገርና የቕንዕ ናብ ንቡር ድማ ይመልሰና መዝሙር ዳዊት 119:130 ምኽፋት ቃልካ የብርህ ንገርሂ ኣእምሮ ይህብ ስለዚ ቃሉ ምስ ከፈተልና እቲ ቃሉ ምስ ተገለጸልና እቲ ኩሉ ህይወትና ይበርሓልና ሓደ ጊዜ ህይወት ትርጉም ንስእነሉ እንታይ እዩ ሽዑ እቲ ቃል ኣምላኽ ግና ንምንታይ ዕላማ ከም ዘለና እቲ ቃል እዩ ዝገልጸልና ሎሚ እቲ ቃል ኣምላኽ ዘለዎ ናይ ዕላማ ሰብ ዝነብሮ ናብራ ንምንታይ ምዃኑ ይፈልጥ ኣምላኽ ቃሉ ስለ ዝገለጸሎም ጎይታ ቃሉ ስለ ዝሃቦም ጴጥሮስ ናበዩ ክምለስ ዘሎ ሕጂ ናብቲ ጻውዒት ናይ ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብቲ 10 ክሳዕ 13 ከንብበ ኢየሱስ ካብ ሕጂ ዝገፈፍኩሞ ዓሳ ኣምጹለይ በሎም ስምዖን ጴጥሮስ ከዓ ናብታ ጃልባ ኣትዩ ነቲ 153 ዝገፈፎ ዓሳ ዝመልአ መርበብ ናብ ምድሪ ጎተቶ ሕጂ ኩሉ እቲ ዓሳ ምጽኦም ሽዑኡ ክምገቡ ጀሚሮም እታ ቀንዲ ደለኽዋ ግና ካብዚ ሕጂ ዝገፈፍኩሞ ዓሳ ኣምጹለይ ሕጂ ረኣዩ እቲ ዓሳ ንሳቶም ገፊፎሞ ነቲ ዓሳ ዝሃቦም ግን ሓደ ጊዜ ንሕና ንገብሮ ዘለና እዩ ዝመስለና ንሕና ንዓዮ ዘለና እዩ ዝመስለና እቲ ትእዛዝ ኣምላኽ ወሲድና ክንወፅእ ከለና ንሕና ንለኣኽ ኢና ዘለና ነቲ ልኡኽ ዘቕንዖ ዝሰርሖ ዳዓዮ ግና ክርስቶስ እዩ ግና ኢየሱስ ከም መታዓይ ተወሲድዎም ስንታይ ኢልዎም ካብቲ ንስኩም ዝገፈፍኩም ዓሳ ንሶም ዳ ሙሉለይ ተጽዒሮም እኳ ብግብሮም ክሕዙ ፈቲኖም እኳ ግና ዓሳ ይሓዙም እኳ ግና ኢየሱስ ናብኡ የቕርቦም ናብኡ እዩ ዘቕርበና መታዓይቱ ይገብረና ኣዕሩኽቱ ይገብረና መካይቱ ይገብረና ጉጅም መባህልቱ ይገብረና ካብኡ ሓሊፉ ድማ ኖ ኣብ ደገ ቤት ደው ኢለ ኳሕኳሕ የብል ኣለኹ ሓደ እኳ ድምፀይ ሰሚዑ ማዕፆን ተኸፈተለይ ናብኡ ከኣቱ ምስኡ ከዓ ክድረረ ይብለና ምስኦም ከዓ ክምገብ ጀሚሩ ኣብ ማኣዲ ኢየሱስ ክርስቶስ ምስኡ ድማ ኣብ ማኣዱ የቕርበና እቲ እንጌራ ህይወት ይህበና ስለዚ ድማ ንሳቶም ናብኡ ክቐርቡ ፍቓዱ ሂብዎም ሎሚ ጎይታ እንታይ ይብለና ኣሎ ካብቲ ንሱ ዝሃበናስ ካብኡ ናባይ ከዓ ኣምጽኡ ይብለና ንዓይ ሃቡኒ ይብለና ኣብ ትንቢት ሚክያስ እንታይ ዲሉ ኣብ ቤተይ ምግቢ ክኸውንሲ ዕሽር ዘበለ ኩሉ ናብ ቤት መዝገብ ኣምጽኡ ስለዚ እንታይ ኢሉ ካብቲ ኣነ ዳሃብክኹምሲ ናባይ ከዓ እንታይ ግበርዎ እዩ ዝብል ዘሎ ኣምጽእዎ ስለዚ እንታይ ክኸውን ኣብ ቤተይ መግቢ ክኸውን ኣብ ቤተይ ንዓይ ክኸውን እንታይ ግበሩለይ ዝብል ዘሎ ኣምጽኡለይ ጠሚኻ ኣይረኣናካን ጸሚእካ ኣይረኣናካን ተኣሲርካ ኣይረኣናካን ሓሚምካ ኣይረኣናካን ነዞም ንኣሽቱ ዝገበርኩሞስ ንዓይ ከም ዝገበርኩሞ ጎይታ ንዕላማ እዩ ሓደ ነገር ዝህበና ዓቕሚ ዝህበና ንዕላማ እዩ
سلازي حدا أوان قالينا من البات كم زخماي تزارب تنخو قلنا تزاربار زابير من تقمل نخبر تقمل نحن أنت تأسس قالينا حيل لنا كلت لنا بقعت لنا تمرت لنا نعون زابير تقمل نعوخ كنركب زجبرنا مندي زابير اتهابة خريستيان اتحبرت حوات دقت راح يزخفت اتي عقمي كلت زب زابير جنا نتزهابنا عقم كلت نخبرو دما كاو كنا معقل زابير يدلنا بزح جزء بزعبا جنزب بزعبا طريق راح نزارب أيكونه كله أبيوتنا زلوا كلت عقمي بقعت نايك زابير إيه سيد كابتي قويتا زخالنا كاوينا تملسنا دمان قويتا مسواتنا قربولو أبيلن قائلن مسوات قريبو أبيل باهيل وين زابير قائل جنا هم يكونن مخنيات أوشت أنتي نيرو حرم نجر نيرو أوشت أنتي نيرو حما حسب نيرو حتى أب زوري خانتي تكون كلا تكاد أو كلا بلو نيرو إخزابيه ناب أبيلن ناب مسواتون كأنتي جبر يبلنا أمتي يبلنا أملاخ زفت ومسواتي باهلنا بنتقول لبي نعوخنا قربولو خلنا تجديدنا نخزابيه تجديدنا نجزابير عينها إجزابير أنت تبزح أنت توحد كابتال ذهبنا عقمي كنه كلنا نتاسى بيتي سنتيم نموبا إلى مسألة كابزنا كل خمسي نايما نبلتيلو ناتايبل نسخم سيلو كاب ترف كومي خمزهابكم نساجنا كاب زلوا واهي بايو نهاني نان سبيران هياب مرقم حزي إمز موت حزي إمز مخناتو بدحريو انتاي نيرو كفاءت تنكل زلو إيو نيرو بيتروس وكابزيلا السو خمان السوم كوينهم هيبو أي بلد بيتروس نابت حستو يكونن ريو بيتروس نابت دهبو دلو يكونن ريو بيتروس نابتي لبي نابتي حسب مخناتو منفس قدوس دجنا يكونن ريو منفس قدوس وشتنا يزري سلازي وشتنا أنا أملاك زخبر انت قينو كله كله توسخي سلازي نزخ النأ سلاز دليه قويتها متسمج زقلو بالعسلة نيرو وجعجع نيرو قال نيرو عو نيرو خون خل قالي من البات كستايخون يسوس يبلعو كسعد ودوس قلو يسوس دمصو أيرساني أبيت زي كيوس مساعته يسوس تاجر بيت زكيوس تايلو أبيتي مساي واحد نمسح نبلع نستا زكيوس كان تاينيرو حتامي فعش شايف دبلع مليو زوهاب مليو يبلعو يساتيو دق مزامرتو بوا دز بالنبر لهم ما أنتسي بالعسدة راح يلوم تحويسهم يسوس جنا نبتزم صيز مت ودي سبنا من تاي مت نطفات كدلل كدحني مت شو مونغو تاي زكيوس هو لبون دا تلوت دا تغيره متعب تسعتي شو كاب زلو تسيو من قديدو هلا ونت يسوع كريستوس نجرات يلوت تسيد ما أنا زعمتكو أنطلو 4 أسفي فتي فرقة ريتيكا ندخاتاتير يسوع لوت 5 مسأريو نسخة ود سب نطفات كدلن كدحني زمص نسخة ود أبراهام سلازخونكا لومي نزالي زي أنت يكون الله يلو مدحان كون الله سمعون وديونا تفكرني دو إيخا زي تحطي عسى يكون أنتو قداي بسرعة جزء أب هيوتنا نزارو اتي زدلي يكون انقليو اتقند علامة نرسعو نقرات يوسدنا يسوس قنا نابتنا بزعبا عسى يكون بزعبا مدفافا يكون بزعبا مبلع يكون بزعبا مستاي يكون بزعبا خلتا يكون بزعبا طبيبا يكون بزعبا زخونه نغرا يكون نا يسوس كريستوس او استغلص هيوت بطرس تسيرلو هيوت بطرس تزنابيلو بطرس تغودي إلو ثلاثة جزين يسوس كحدو كم قدم يكون ولا كان يسوس يقربه ولا كان يسوس عسى يمصالو زخونه ولا انت جبره كم قدم يكون نامناي قدم زملس
ساعتي أبزعبها بيتروسي يسوس حنت نفسون يمثل سلازيد ما أنت يلو سمعون ترى حيكون له تستوعبوا له كيف يسوس أجاين تيلس أجاي ده حكاية تجاي كيف يسوس أجاي تيله قال لنا قرأ الله مالتي كسعبون تبصحه فلتأكل قات بوجرة مش زوم عبيت مسيم ودما رسا عندي خسخان تيلو مخا بقى فليت أكل له كبراب عندي خان تكون كذا نايلو ما عندي أبزي حلق كتبت ريء أكل له ناو بخان تخيل أبا حقو خان تتقسل كذا ولا نقدر هذا حندي تبي يسوع كان تايلو سمعون وديونا تفكرن بطرس هيكون عند بدر بطرس مس قربو مس صعبو كوحي بطرس يدو سمعون وديونا تفكرن دايخا ويفكرك أباجي سمعون وديونا تفكرن دايخ ويفكرك يا وتي أبلا سمعون وديونا تفكرن دايخا قويتاي أنا خمسة فكرك نسخة تفلت إخا نمنتاي خات نقرن تناخفون دي دول مخنيات تناخفك عيدل ندلو بيتروس نابيك متسي نابت زنبرة متسي لا يكونن يسوس ندحري تمليسو بزعبا دقامنا بزعبا ودكتنا بزعبانا اسو يكونن زمصو انتاي دالو كحدسنا كطعينا كقنعنا نابت حق مرحنا اسو يزغدسو بزح غيزه ناي سب انتاي فلتكا كوينا ناي كريستوس غنتاي نقدميت نابيك نخيديو زعبرنا سلازي دما نتا قدامي تفقرها حدي كأمو ازرخي بالكالخو إلو أب رأي يوحنس كلتا 4 7 إفيسون صحيح الله سلازي اتي قدامي فقرو حدي قوي حجقنا أنا أخمر سودلي سلازي انتاي دوبلو دولو أبتمو داتا بس خلخا بعلخا تعاتيقا تخيد نيركا سلازي السبزي كم دلايو نأملخ كسعبو ده يكونس كم دلاي أملخ نأملخ كسعبو يقوي تادني أبتفقد عشر شمونت نسخابت هقول لك على خات عتكا نبزد لك هايو تخيد نيركا مس أركاجنا أداوكا خم التل الأمو كله كم زعتك كان نبزد لك هايون كم نبزد لك هايو نبزد لك هايون كم وسدكا بحقي إبلكا أب مزمور داوود سوسان سلسن شمونت نفسي عبد حريخا تتأبق يماني تيد كون تدقفني الله تدحقس نجر انتاي أب ونتأبق وش تأيبك أمس يتأبق يماني تيدو خانتاي تجبركا أبي قل له مو يخيد أيكون قلعس أب زبانا ديو كوينو كسادنا ديو ننتحزة الديو حزن الله لا سقط بالله ولا عند علالات كلها كم زي أجرا تحزون نمنتاي ودا كي ودق ويتاخا نحنا ولودينا ولا مسقوط أبي قلقم تبلنا نسقنا بيمانا يدون تاي قبرنا يدقفنا أمودة تعلما قلنتي بخميز بالموت نأملاح كخبرو خمزلو من أنتي كحبرو إيلو إزي زبالة إزي مستزاربة خا أنتاي قبرني إيلو صعبين كم صعبين دحري حجقنا صعبين نمنتاي كسعب مخنياتو نقويتا بجاح حلف نوانجل مسوات خفل قويتا نزيج سويعو سلازل ما منفس قدوس نابخاتكم مزورد كنا حيلي كتقبلوا يخم أجوها أيدخم كان حيلي كتقبليها إتا حيلي تقنا حيلي منفس قدوسي ناي سنة كاي كونن ناي كلت كاي كونن ناي بقعات كاي كونن تحطو زي منفس قدوسنا بخاتكم كوردي منفس قدوس مس ورد دما حيل متيو إتا حيل تدما حيل قويتا يسوس كريستوس نابدك أمزامرتو متيو سلاز هونه دما أبتقال زي نمبو دما انتايو منفس قدوس ناب أمس ورد سبات كلا قصو مس جمرو زي أتون بقوع ميس ساقيبهم كبلو قلو مس جمرو بيتروس وحقهم زي أتون بقوع ميس ساقيبهم يميلو خسحق أي جمرن كم تقدامات شو دا منفس قدوس وريد ندي دلخا يا مزراب كويل منفس قدوس يدزاربك شعوب الديلو اتنسخم سقلكم يسوس تنسي كسار جميل
اتزربوا حيل اللو اتهم سبات كسمعوا جميرهم اتهم سبات بيتروس اتقفاف عسى ولا حنت بقعد زي بلو خلت زي بلو نسقنا نقولهم كزارب جميرو شو انتاي لمو لبهم انتاي كونه توقع انتاي نقبري لمو اتتسفى نأخومن ندقخومن سلازي تنسعوا نعدقات حديات تتأمقوا منفس قدس كأ كتقبلوا نخلوكم زخوني ما أنا خاب عد خستون دي إذن بحال يلن تغيري أي هداوي يلن صرعوي يلن منفس قدس نخلوك ورد نخلونا بدنبي وخئتو يسوس مدحانا عالم مدحان إسرائيل ترح يكون سلازي ناب يرسالم ناب يهودا ناب سماريا كسعوسن مدري مسكر خون منتان يسوس ناب بيتروس مزي سلازي لومي تنسى يسوس كريستوس تنسى اتمقلاص يسوس كريستوس نعناي نبيتناي سلازي يسوس تقليص لنا سلازي هنا نعوخ نسعب نعوخ نقلقل ايو ويتا مزي مودعتا حنت تقسخم بإبراهيم 10:21 أبيت أملاك أبي كان كاب زلونا لبنا كاب كفو حلنا تنسيقو سكانا ون بنصوه ما يتحسبو ملو بتردأنا يا أمنت بقنع لبي نقرب اتتسفى ذهبنا أموني مو نتا أمنتو تسفانا بزي من نقناق نصنعيا نفقرن نسناي قبرن نمنكحن أبنا حدحنا نستبهل سلازيك زي أبير المسكن نزي قويتا تسوي عنا مو نعون خبرخ النبر زي أبير بتسوي يدقفنا نتسألي قدوس يخاك زي أبير أملاخنا نمسكنا كالونا زاك زي أصل زهب كاننا تمسكن أملاخ أبتزد خمنا له أبتتسفاز قرصنا له نسخانا أنا بسمنا تسويعك تقلت ألنا أبو سلازخونك كبر كلنا أخايخون زي أبير أملاخ حجر ما أنا أخاز خبر هيوت كلنا كمتي صعب النسبة كأن بيتروس نعناون صعبون تبلنا لغمو كن صعبك كتمرحنا لو منا بخا نقرب لنا كبر كل نسخة وسد بشما بن ودن منفس قدسنا حدا أملاخ آمين